سحن بوصل تكن ضعين شوفتج ويديشنا أورديون دا ضعين شوفتلو سو ضعديش سندر ديغر درشوك دعسا يغر يوغ يويها لا تخلادو ويديردو على الدردو ويسحن يدعو على الدرداس ويديردو على الدردو الدردو ديردو تعيك آدو الغنشتي علا ويا شم ويجمر دي علا يلغلي تسطوة ديزر يلغلي ويتغل غوش كيتر بعن القامة يرخي دي غوش القامة ويبكع شل يوم يتقع ويبكع شل السنيسة شن خوش دقتي عن غير قاندو هو دنيان جا هو دنيان جا حق وقريتي عن حيث واش قاندو أول يا حفظات قاندو إيش ديون سال يلغل غير تتا سندر ديون سديغر درشوك هون بجري يجري دا أساس الوقت حقيقة الله والسوء شاووشا شيبقى صلوات دلنا آية ديش سان ميل خيبر يجدي ديغر تغلق دينا هون بجري يجري ويخلق انت الله هر تاقع بول بال خور توشقا ما هو دنيا دي آخر دات هو دنيا دي آخر دات تاقع بول بال ويقوم من سنت وناس الخوش هنا الجاه أحشرشة يقريش دقانيات بان ويعجل دقانيات ويديلا بوزا هلك دينا شو مسألة تقدروا اتخيلا ويوق لا تشوك وقنك هدي ودي زنجم مدير غيرتم ديواني خان دقيو خريات دال خاصم بوتوني سجن ويسخنا مصودي عن ستس ورخ يا الله بزن ديل هو الدنيا ندح هالنقشي خلق ما حيز ديال نقشي خلق مهلك ديال ويخ دوش قال تذكر ولي ديال ديون اتسول ستس دركوي داري نقشي قال تقتغل لجدينا الحمد لله دار خصم بوخ دار غازة قوبة ضويلة أحمد حج بعنيا أحمد حج الأولى تعقل غنبال ويوجي بعنيا ويخلص فرد داكنا هيز بوصول قامة دنيا انت حلق تشخينا يحيز وشخينا غالي مينا عالي دول يوم دنيا انت غادرنا دنيا حلق بول بچعلش يقي بچعلش حلق بول زي الحكمش زي الليدرش بوصول خلق هلك مدية إعاز في ملات أشتوى كوديا باخ مش دول باخ أشتوى دنيا انت عال اتعقيت تريش هو نقشي جوال الحمد لله دار خاصة بوه تعالى دنيا انت عشان باك حلق قرد يعونا دقود يعونا بوصول فجحال شنو 9 مليار 10 مليار صود يرجع الأمة ضد يومين ديا دالبو خاصم وين ويقومن ويفتحن رمزان حجن دار رئيس خليلزن شو ما أرجعون وبقري على الدنيا ديا بوصول خلق مديال إيش بعيد ديا نقصن هدلك الدنيا إيش عيز ورئيس خلشي شارع زروات إيش عيز بيتالديون دقيقين يقول قري على الوي بجع رمزان حجن ويهبتينا دقيق واش بيك طوان باس ودقيق واش بيك ويسحبوا داس يعونا طوان بيه صباح ويسحبوا داس يعونا دم ديه صباح ويدقيق واش بيك دلياني عالمي بوصل قرن هلك بديه ايش بعيز بيه باخ وي تان دليك ديه تيش دوي ويفتشي رمزان حجر مصلايت شاشيت الديشن عينيح واح شاشيت البقخية سن عينيح بوصل خلق الحرب والزيت حملش عجلش أدش مصوتين شوك ترديون باخ